شرح موقع كاشبي بشكل مفصل وبدء العمل عليه عبر مشاهدة الإعلانات، حيث يعد كاشبي موقع ربحي مغربي يتيح للشعب المغربي فقط التسجيل بطريقة ومراحل بسيطة وفي المتناول المبتدئين دون خبرة والراغبين في كسب المال من تحميل تطبيق سهل يعملون عليه من هواتفهم الذكية أينما كانوا دون قيود. وهذا بالضبط ما توفره شركة كاش بيب، حيث تؤهلكم للربح من عبر رؤية الفيديوهات عليكم مشاهدتها كل يوم، تجميع من خلال هذه الفيديوهات عددا من النقاط تزداد وتراكم يوما بعد يوم حتى تصل للحد الأدنى لسحب 1000 درهم. كما تعطي كاش بيب كود إحالة خاص بك لتسجيل أصدقائك عن طريق ورصيد جديد إضافي يضاف لنقاط الفيديوهات حتى تصل لربح 1000 درهم بسرعة، كما سنوضح في بقية شرح هذا المقال. كيف التسجيل في موقع كاش بيب؟ للتسجيل في موقع كاش بيب وبدء جميع النقاط للربح أول 1000 درهم مغربية، تابع الشرح التالي للحصول على طريقة صحيحة مع التوضيح بالصور. أولا، دخول من رابط موقع كاش بيب والضغط على تسجيل في الصفحة. ثانيا، في الصفحة المثبتة أمامك لموقع كاش بيب اضغط أول خانة واختار هل أنت رجل أو امرأة. ثالثا، ادخل الكنية في nom والاسم في prénom، ثم السن في الخانة âge على موقع كاش بيب كما هو موضح في شرح الصورة أسفل. مثلا والخانة في بعدها اختار المنطقة التي تقيم فيها. سادسا، ثم أدخل إيميل الذي تريد التسجيل به على كاش بيب، ويجب أن يكون الإيميل حقيقي، كذلك مع هاتف رقم هاتفك وكلمة سر. سابعا، وفي آخر الخانة أدخل كود إحالة code de parrainage، وهو 49334460، ثم أضغط على كابتشا لتأكيد أنك لست روبوت. تاسعا، وسنوضح أكثر في بقية المقال شرح مفصل للموضوع. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. قال النبي عليه الصلاة والسلام: لا يؤمن أحدكم ما يحب لنفسه حتى يحب لأخيه. يعني نبغيو الخير ان شاء الله تعالى بيناتنا. ودابا غنبارطاجي معكم هاد يعني الظاهرة ديال ان كيفاش ربحت في هذا الموقع كاش بيب لي 1000 درهم اللي غنوريكم السحب يعني بالدليل. يعني اول حاجة اللي غادي تدخل كاش بيب غتلقاه في الوصف او تلقاه يعني في الجوجل، سواء دخلتي بالحاسوب او دخلتي بالهاتف، يعني بحال بحال. انا كيعجبني نخدم في PC. يعني كما ملي غتدخل الموقع اول مرة، يعني اللي عنده compte غادي يدخل لهادي، اللي ما عندوش compte غادي يدير هاد الزرقاء هادي، يعني انشاء حساب. يعني اول حاجة هي غتجي لهادي، غادي دير واش راجل ولا امراة، غدير راجل. home، هنايا السمية ديالك، الكنية ديالك مثلا، هنايا العمر ديالك، حاول تكتب العمر ديالك يكون فوق 18 عام. هنايا غدير المدينة، يعني دير Maroc. هنا دير Maroc اللي غيطلعوا لك مثلا، يعني قليل اللي كيطلعوا ليه. وهنا الجيميل، حاول دير الجيميل ديالك يكون صحيح باش يتواصلوا معاك به وباش يصيفطوا لك المعلومات ديالك ان شاء الله. يعني حاول دير الجيميل ديالك صحيح. جيميل مثلا انا غندير غير هذا يعني بالعاني صافي، وغادي دير جيميل يكون عندك في التليفون او في PC صافي. كدير جيميل com. هنايا رقم الهاتف ديالك مثلا، حاول دير باش يتواصلوا معاك، يعني شي المعلومات يكونوا صحاح. الكود ديالك باش تدخل به ال compte صافي. ال code parrainage، code parrainage كما هو في الشاشة غادي دير هذا ال code parrainage صافي. غادير انا لست برنامج روبوت صافي، وغادير التسجيل، غادي يدخلوك للموقع. دخلت دابا ال compte ديالي كما كتشوفوا دابا. اول حاجة هي غنشرحوا العضوية ديال VIP كما غنوريكم دابا في الشاشة كيفاش اني خلص VIP. كيطلعوا لك يعني خاصك تبقى تفرج، كيطلعوا لك واحد الالوان زراق احمر، يعني انت خاصك تبقى تفرج وتكليك عليهم صافي. une fois كتسالي يعني كيطلعوا لك شحال جمعتي في النقاط، شحال جمعتي ديال الفلوس في الموقع، شحال ديال النقاط، يعني شحال من نقطة كان في الفيديو. يعني ملي كتخلص VIP كيولي النقاط كيتزادوا بزاف، هذه فاش زوينة يعني كتعاونك بزاف وصافي. يعني مثلا نشرحوا مثلا تقدر كيفاش تجمع 30,000 نقطة بلا ما تخلص VIP. هي المهمات اللي كيعطيوك مثلا في هادو، يعني المهمات بحال هادو مثلا ديال الواتساب. حنا نعطيو مثال، مثلا غنمشيو ديال الواتساب. كيطلعوا لك هذيك التصويره اللي يعني اللي فاز، وهذا يعني كيطلعوا لك بعد داك الالوان، يعني كيطلعوا لك دوك الخيارات، كيطلعوا لك هذه غتورك عليها كيفاش تاخذ دابا 30,000 نقطة بلا ما تخلص VIP. يعني هي من الاحسن تخلص VIP. كيطلعوا لك هذه هي المهمة اللي كيعطيوك. ديك المهمة شنو هي؟ تيقولك مثلا دخل partager يعني الكود ديالك في الواتساب، كتورك ديما على هذه. لو وركت هذا ما كيتحسبوش، ما كتزادش لك ديك 100. كل ما كيتزاد لك العدد تيكون احسن، كل ما كيتزاد لك العدد تيكون احسن. يعني ملي غادي يطلعوا لك هذيك ديما انت دير oui موافق. يعني مثلا غيدخلوك الانستغرام يقول لك دير مثلا taguer جوج ديال صحابك، دير like الفيديو ولا التصويره، كاين ملي كدير لهم like كترجع يعني كيتزاد لك النقاط، كيتزاد لك نقط. ماشي مهم ان مثلا خاص تحيد هاد اللعيبة هادي. Une fois مثلا كيطلعوك هاد الخيار كتورك على هاد اللعيبة هادي، كيدخلوك الواتساب، كتصيفط لصاحبك ولا شحال، يعني تصيفط صحابك انت، المهم واش يدخلوا ولا ما يدخلوا. صافي كتخرج كدير terminer، صافي كيتزاد لك النقاط. انت ما هاي تزادت لي دابا 600 درهم ديالي، يعني ما كندير حتى حاجه. شنو داير؟ غير مريح في الدار راني جمعت دابا 600 درهم، ها هي 1000 درهم، فهمتي؟ يعني نعاون ان شاء الله تعالى، نعاون راسي. كنجيب لها هادي. ها دابا انا راه مخلص العضوية ديال ال VIP كما كتشوفوا، راني مخلص VIP. دابا انا خدام على القضية ديال ال parrainage. ال parrainage ديالك هو لانك خاصك ت partager مع صحابك. كيفاش؟ في الجروبات كيقول لك مثلا ال parrainage تيجيني صعيب، كيفاش خاصك ت partager ال code ديالك؟ هو عن طريق يعني الجروبات ديال فيسبوك، انستغرام، يعني جميع مواقع التواصل الاجتماعي. كتمشي للجروبات اللي فيهم تويتر، يعني كتصيفط الكود ديالك وكتعطيهم برهان انه مثلا هذا الكود هذا، او مثلا الا كان groupe انا خاص مثلا بكاش بيب، كما غادي تدخلوا غتلقاو في صندوق الوصف او في اول commentaire غتلقاو groupe ديال الواتساب اللي غنتعاونوا فيه ان شاء الله تعالى. غتلقاو تما يعني دخلوا نيشان مباشرة، دخلوا الواتساب ال groupe، ملي غتدخلوا غنتعاونوا ان شاء الله تعالى يعني على الكودات ديالنا والمسائل كاملين. يعني اللي عنده شي سؤال ولا عنده شي حاجه، المهم الموقع من الاحسن من يعني موقع كاش بيب صادق. اللي كيقول لك لا وهذا ونمحين ما غنستقنع والو، كيما غادي نوريك في الفيديو دابا. ورحمة الله وبركاته. دابا راني استلمت الدفعة ديالي في موقع كاش بيب، يعني بعد عناء طويل. يعني الموقع ديال يعني هما كيعطيو 963 درهم، يعني الاقتطاع ديالهم اللي كيصيفطوك، هما كيصيفطوك درهم، يعني الاقتطاع اللي كيبقى. انا زدت هنايا 50 درهم، 600 درهم، كملت 1000 درهم صافي.